Hey yo, what it do, my people? You done know who I be. أحسن أستاذ l'anglais في العالم بكل تواضع. اليوم غادي نسمعوا ال Mad Karma. كيف كتعرفوا، كندير فيديوهات على الدراري مغاربة اللي كيرابيو ب l'anglais او كيخلطوا l'anglais، او لا كندير فيديوهات على حسب الطلب ديالكم ديال الرواب امريكانيين، فيديوهات، افلام، اللي بغيتو غير كتبوا لي في الكومونتيرات وجاتكم. اذا اجي نشوفوا شنو قال ماد، واجي نشوفوا حتى المستوى ديالو في l'anglais، واش كاين واش ما كاينش، كيخلاها حبيبنا بونو، واش l'anglais نقية ولا لا. ملينا حياتنا وسط ال dark side، وسط الدراما. قال لك ملي حياتنا وسط ال dark side، وسط الدراما. The dark side هنايا كتعني الجانب المظلم، dark مظلم، side جانب. اذا حياتنا وسط واحد الجانب مظلم وسط الدراما، راكم عارفين الدراما. نعاود نرسمها، baby give me again، ياك غير انا اللي كاين. baby give me again، ياك غير انا اللي كاين. اعطيني مجددا حبيبتي، اعطيني مجددا. بصراحة ما فهمتش مزيان شنو بغى يقصد هنايا، اعطيني مجددا، شنو تعطيه؟ واش داكشي اللي على بالي وبالك، ولا بغى يقول لها take me back again، يعني رديني، بحال تفارقات معاه ولا سمحات فيه وقال لها. العلم لله، ربما مع الوقت غادي نفهمو مزيان. I got too much love for all my haters. اوه، قال لك I got too much love. هنا راه for all my haters، ماشي on، هي for all my haters. قال لك عندي بزاف د الحب لكاع الاعداء ديالي، ولا لكاع، ماشي الاعداء، لكاع المحاسيد، المكاره، هذوك اللي تيكرهوني، ياك عندي بزاف. هنايا كنستخدم too much love، يعني مثلا I got so much love، I got a lot of love، عندي بزاف د الحب، ولكن هنا هو استخدمها بحال ديك ديال trop، يعني تاع اكثر من القياس، والحب غا مزلع الى ود المحاسيد، ربي كنفيضوا حبا لهم وفيهم. شي غراب غير طاير، I got no friends. قالك بحال شي غراب غير طاير، I got no friends، ما عنديش الصحاب، ما عندي حتى شي صاحب. I got شفنا من قبل هادي، I got بحال I have، I have no friends، I got no friends كتعني ما عندي حتى شي صاحب ولا ما عندي حتى شي صحاب. اذا هادشي اللي قالك هو بحال شي غراب ما عنده حتى شي، ما عندوش صحاب. قلبي خاوي، دماغي فايت بالميليش. سولو خلاص، راكم عارفين هي بوحدو، يعني في عدد اللغات سولو. قال لك قلبي خاوي، دماغي فايت، باغي ال millies. ما سمعتهاش مزيان، ولكن بحال سمعت قال millies ماشي millions، ولكن راه هي كتعني نفس اللعيبه، الملايين. بنادم دماغه كيفكر غير في ال money، غير في العاقه، غير في القرمومه. في الضوء، لا جات نوبتك تحتي دمك غيمصوه. لا جات نوبتك وطحتي دمك غايمصه. خلاص، هنايا قال مايك، راكم عارفين عاوتاني مايكرو. I don't waste my time. Hey, I don't waste my time. قال لك ما كنضيعش الوقت ديالي. I don't ما كنديرش، ياك، waste تضيع، waste هي انك تضيع شي حاجه، my time الوقت ديالي. قال لك انا ما كنضيعش الوقت ديالي. وسط الغرق، عيني كيسميوها karma bitch. عيني كيسميوها كارما، العينين ديالو كيتسماو كارما. اذا هو اصلا هاد السمية نتاع ال track هذا سميتو كارما. كيف تعرفوا، الكارما هي كما تدين تدان في الثقافة البوذيه. قال لك هو العينين ديالو كارما، يعني شنو؟ يعني داكشي هو اللي كيشوفو تيمشي وتيجي. عيني كيسميوها كارما. والله ما عرفت شنو بغا يقصد بها بالله، وزعما زعما خميسه، زعما عيني خميسه، ما عرفتش. شرحوا لي في الكومونتيرات عافاك الا فهمتوا هاد اللعبه. عيني كيسميوها كارما، وهنا استخدم bitch يعني الفاسقة، الفاجرة، العاطية، يعني البائعات الهوى والشهوة. كتعرفوا كلمة يعني من الأفضل تجنبوها إلا إلى يعني جابتها الظروف، نتمنى ما تجيبهاش الظروف. قلت لك راه كاين الفرق، دابا غير جلستي وكالما bitch. لعيبه، okay. شنو كي قال لها؟ karma bitch و calma bitch. نويطة هادي. كاين الشوبي، كاينة mad. Don't get mad at me, man. I'm just joking. قال لك دابا غير جالس وكالما bitch. قال لك دابا غير جلسي وكالما bitch، يعني تكالماي، كالما bitch. اش باش لكم ما تستخدموش هاد الكلمه، يعني راه الا قلتي لا كالما bitch ما غتكالماش، غادا تشعل كثر، فهمتي؟ And I won't stop and get you. قال لك بديت and I won't stop ولا I don't wanna stop. Okay، اسمع مجتدى. بديت and I won't stop and and I won't stop، بحال سمعت بلي قال لك بديت and I won't stop، يعني بديت وما غاديش نسالي ولا ما غاديش نوقف. and I won't stop، I will not won't and I won't stop. get your fake shit. I'm باقي كيعيشوا غير ال fake shit. okay، fake هي مزيف، shit هي البراز الانساني، يعني هذاك الشيء اللي كتغوطو. فيعني ولكن هي طريقه اخرى على باش كتقول يعني بنادم عايش حياة ديال البراز، يعني حياة عيانه. فقال لك بنادم عايش غير في داك الشيء المزيف، البراز المزيف. وتخيل معايا دابا انت ماشي عايش في حياة مزيفه، وهو براز ومزيف من الفوق. انا ما نرضاش يقول لي هاد الهضره، رد البال. just playing معاهم حيت كيجوني little kids. وهذه نويطة homie، we just playing معاهم حيت كيجوني little kids. لا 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 لا، هذه طربعتني، هذه نويطة. homie، homie هذه الميريكانيين تيقولوا عشيري، هكا تيقولوا عشيري. وحدة من الكلمات هي homie، هي what it do my homie. homie واش عشيري وكيفاش عشيري، what's up homie، what's up homie. هذه طريقة باش تبدا مثلا واحد تلاقى شي عشيرك، ايا what's up homie، ايا what it do، you don't know، wow، اي what it do. ديما كنبدا الفيديو ديالي ب what it do، راه هي واحدة من الطرق باش كتقول what's up، يعني طريقة فهمتيني، يعني مركنا شي شوية وكذا. قال لك we just playing، حنا غير كنلعبوا معاهم حيت كيجيوني دراري صغار. دابا فهم، حنا غير تنطوبوها معاهم، حنا غير تنلعبوا معاهم، عندها جوج معاني، يعني غير تنقشبوا وغير تنلعبوا، حرفيا اللعب، حيت كيجيوني دراري صغار. والدراري صغار شنو كدير معاهم؟ ما كتهز بعقلهم، كتلعب معاهم. واش فهمتي النويطه علاش ناضيه؟ ملينا حياتنا وسط ال dark side، وسط الدراما. okay، so عاود هذا ال refrain، يعني هذا ال hook، ما يسمى بالانجليزية بال hook في المزيكا، ال refrain يعني ال partie اللي كتبقى تعاود، the hook، this is the hook. غادي نجي الا بغيت، ما غنجيش لا ما بغيتش، هكا. انا وعطا مالي، يعني غنجي لا ما بغيتش. شنو قالك؟ غادي نجي الا بغيت، ما غنجيش الا ما بغيتش. من حقك اخويا، والله حتى من حقك بالله. ما عجبتكش، I don't really give a shit. هكا داير ما عجبتكش، ياك انا هكا داير، لا ما عجبتكش، I really don't give a shit، I don't really give a shit. I don't ما كنديرش، ياك، give ما كنعطيش حتى بوراز، حتى طرف بوراز، يعني ما كنهتمش. وهنا really غير باش يستريسي بلي بوك، والله ما شوف شي ما عجبتكش، حق ربي ما كيهمني هادشي، يعني البوراز اللي انت عايش فيه ما يهمنيش لا ما عجبتكش، I really don't give a shit. هذه جملة ممكن تستخدمها بزاف، يعني ملي بنادم يقول تقول ماشي شغلي، بنادم طالع عليه، فهمتيني، والله ما تيهمني، بخرك دق بقصدق، I really don't give a fuck، I really don't give a shit، I really don't give a damn. هادو كان من الطرق باش تقدر تعبر عليها. Jump my dash down. اسمع اسمع، قالك jump نقز ولكن ما طيحش. هادشي كيبان تاع الميلو ما طيحوش، هادشي اللي تيقول لك الكميل ما طيحش، نقز. كي ما طيحش، ومن بعد ياك down، ما طيحش لتحت. جيبها sauvé، yeah. قالك جيبها sauvé، يعني راك عارف خصك تجيبها بالدراع، تقاتل، فهمتيني؟ خصك تصوفي now هي دابا. يعني ما تبقاش تقول العام الجاي غادي نبدا داك ال projet، عرفتي؟ ملي غادي ندير 25 عام غنبدا داك ال projet. دابا صافي، جاتك الفكره، جاك l'inspiration، ما حد باقا الصحة والجهد وكذا وهادي، قول بسم الله. دابا انا هاد الفيديوهات ما عرفتش بنادم كاع يتفرج ليهم. جاتني هاد الفكره، قلت هادشي شنو، بسم الله now. باقي كنسول علاش الحياة doesn't make any sense. ياك باقي كنسول علاش الحياة ما عندهاش واحد المعنى، يعني ما مفهوماش، doesn't make any sense، يعني هي ما كي كيقولوا يعني ليس لها معنى، يعني ما مفهوماش الحياة، ما مفهوماش. انا باقي كنتسول علاش، يعني باقي كنتساءل علاش الحياة يعني ما عندها حتى شي معنى، علاش عايشين وكذا وهادي. فاش كنحل عيني عاد كنحلم، I'm just tripping again. قال لك فاش كنحل عيني عاد كنحلم. دابا ملي كنكونوا مغمضين عينينا كنحلموا، ملي تنحلوا عينينا كنفيقوا. ياك هو فاش كنحل عيني عاد كنحلم، I'm just tripping again، tripping. okay، الدري اللي دار spelling، بلا ما دير g هنايا، راه صافي درتي هنايا l'apostrophe ديال كدا وهادي. Tripping هي مبوق، هي ديك الحالة نتاع ملي كتكون مبوق، شنو كتبدا دير؟ ملي كتبقى تدخل تخرج في الهضرة وكذا، تتصرف بشي طريقه كدا، كنقولوا you're tripping. مثلا انت شارب ولا معجن ولا فهمتيني، المهم داير شي حاجه، شي مخدر، you're intoxicated، okay، you're high، you're stoned، وكتبقى تدخل وتخرج في الهضره. شنو تنقولوا لك حنا؟ تنقول yo man، you're tripping. اخونا راك تاني راك ترفعتي، راك بقيتي كتدخل وتتخرج وكتبلبل، راك ممكن تطرش. هو انا قال لك شنو؟ قال لك انا كنفيق عاد كنحل عيني عاد كنبدا نحلم. انا راني غير فهمتيني مبوق، لان خاص هذا يكون التاثير ديال الهلوسه وديال المخدرات اللي غيخليك انك تبدا تحلم وتطير وكذا وانت حال عينيك وانت فايق. او خلاص، قال again يعني مجددا، بمعنى راه هادشي تيوقع عدة عدات مرات. ماد واش من بلاد الدراري ديالنا ولا شنو؟ ها؟ واش هو داك اخويا؟ صحة مزيان، نتمنى اخويا تكون صحة مزيان، نتمنى تكون هو هذاك اخويا، نتمناوكم كاملين الخير. I'm just tripping again. While we feel more blood, so they keep talking. بغاو يصيبوا بلاني، نغاو بغاو يصيبوا بلاني، so they keep talking، يصيبوا بلاني. المهم ما فهمتش الدارجة هنايا، بغاو يصيبوا بلاني، بغاو يصيبوا بلاني. المهم على اي شي لعبه بغاو يديروا البلان ديال ماد، so they keep talking، ها تيبقاو غا تيبلبلو، غا تيهضروا، keep talking. مثلا شي واحد غا تيهضر كتقولوا ايا keep talking، بقى غا تتبلبل، بقى تتبلبل، keep talking. so they هما keep talking، هما غا يعني ها كيبلبلو. كما غتلقاني I want money call، واخا الزهر نساني. قال لك كاع ما غتلقاني، الو money calling، هنا خص تكون ing. قال لك ما غاديش تلقاني حيت انا مشغول. علاش؟ الو واش ال money، الفلوس كتصوني، يعني ال business، المشاريع، الخدمه، فهمتيني؟ كاين المعقول، بنادم مشغول ما مساليش. فلوس كي تيقولوا time is money، الوقت يساوي اللعاقة، المادة، القرمومة، العمر. اذا ما مساليلكش. انا داخل all in، stick to the plan، باقي hustle every day. هذا شنو قال؟ انا داخل all in، stick to the plan. او okay، ما قالش اللعيبة هنا stay to the plane، no، قال stick to the plan. هذه stay to the plane نوعا ما ما عندها حتى شي. المهم stick to the plan، so plan بلا هاد ال e هادي، فهمتيني؟ و stick هي لصق في الخطه، واللي كتعني هي ركز، بقى متشبت بالبلان. عاد دابا قلت لكم. ملي دير واحد الخطة وكذا، تبارك الله وبسم الله، توكل على الله وما تستسلمش دغيا، فهمتيني؟ يعني غير بقى، شنو قال لك؟ بقى باقي عاصر every day. قال لك باقي لاصق في ديك ال plan، باقي لاصق في ديك الخطة كل نهار، فهمتيني؟ هذا راه كلمات زويونين، راه كاين، راه الدراري تيحاول ي inspirer الجمهور ديالو. هادو راه امور زويونين، امور ايجابيين، فهمتيني؟ تيقول لك دير خطه كدا، ركز على الفلوس، ما تبقاش حاضي وكتصنت داكشي تيقولوا عليك، راه ما تيهمش، و stick to the plan. هادي راه جملة زوينة تقدر تستخدمها، اي stick to the plan. مثلا عندنا واحد ال trajet، غادي نمشيو هنا، نمشيو هنا، نمشيو هنا، اتفقنا حنا ك groupe غادي نمشيو. واحد شوية قال لك العشير خوتي ما ندوزوش لهاد المدينة كذا. yo man، stick to the plan. لا، غنلتزموا بالخطة اللي درنا وغادي نتبعوا داك ال trajet ديالنا، ومن بعد ربما نعاود نديرو خطه اخرى، باش دابا الا تبعنا هادي وتبعنا هادي وحنا كان عندنا déjà مخطط، ممكن نتلفو وتبقاو ما دايرين لا A ولا Z ولا B. stick to the plan. عاصر every day. اذا تيبان هذا هو ال plan اخوتي. Track زويون، يعني فيه نويطات. ضربتني بزاف هذيك نتاع I'm just playing معاهم، حيت هما يعني دراري صغار. من بعد ما كان قال شي نويطه، يعني فبين بلي راه مطوبه معاهم، نويطه نويطه خلاص. لعيبة زوينة هادي، ان الدراري بداو تيرابي وبداو تيميكسيو l'anglais مع الدارجة مع شوية الفرونسي مع كذا، كيبين داك التنوع اللغوي ديالنا. وهذا اللي inspirاني انا اصلا باش نبدا هذا ال projet، باش ندير هاد الفيديوهات هادو. من ناحية ال level ديال ماد في l'anglais، هو ما هضرش بزاف ب l'anglais، so صعيب عليا نحكام عليه مزيان، يعني بواحد الواقعيه، لانه ما خصو يحط واحد الكوبليه ولا واحد الربعه السطور متابعين غير ب l'anglais باش نقدر نسمع مزيان النطق ديالو ونشوف ال level ديال الكتابة ديال الجملة كامله. دابا هو تيدخل غير كلمة هنا و phrase هنا وطريف هنا وطريف هنا، صعيب تحكم. ولكن غير من هاد الشيء هذا، غير من هاد الشويه اللي هو كيقول لكم حكم يعني سطحي، لان ما عنديش واحد الكم كبير ديال l'anglais ديالو، ديال الدايرة ديال المعلومات باش نحكم عليه مزيان، ولكن غادي نعطيه 8 على 10. يعني كان عندي تلميذ هو في القسم، نعطيه 8 على 10، يعني راه ناجح وراه دايز وراه تلميذ مزيان. هذا ما كان الاخوان، شكرا بزاف، نتمنى يكون عجبكم هذا ال plan ونتمنى تكونوا تعلمتوا جملات وكلمات جدادين. وكتبوا لي في الكومنتات شمن اغاني ولا مقاطع من افلام ولا مقابلات ولا شنو ما بغيتو ب l'anglais باش نشرحوا لكم ونشرح لكم يعني داكشي شوية بتفاصيل اكبر واكثر. هذا ما كان، شكرا بزاف على الوقت ديالكم وعلى المشاهده، ونشوفوا في فيديو اخر. كان معكم احسن استاذ l'anglais في العالم، شكرا، peace out.